Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, al-Moufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, on va continuer la page 57. Nous avons déjà fait les exercices 14, 15, 16 et 17. Donc maintenant, on va voir les autres exercices à partir de l'exercice 18. Donc, la première question de l'exercice 18. Tracez un segment AB de longueur 6 cm. Donc, هنايا غادي ناخذوا واحد الورقة وغادي نرسموا فيها un segment AB 6 cm. Donc, voilà le segment AB, 6 cm. Donc la deuxième question, tracez les triangles dont AB est le côté et dont les autres côtés mesurent 5 cm et 3 cm. يعني هنا فاش كيقولوا les triangles ماشي واحد. Donc يعني il y a plusieurs, يعني على الأقل جوج. Donc on va voir. Donc هنايا غادي ناخدو le compas et on va donc هنايا بالنسبة لينا donc les autres triangles شحال خص يكون فيهم 5 3. donc غادي ناخدو le triangle الأول على أساس donc غادي نرسمو 5 à partir de B ou 3 à partir de A. Donc هذا le premier triangle. Donc المثلث الأول غادي نرسموه من الجهة ديال B 5 ومن الجهة نتاع الأ 3. Donc هذا le premier triangle. Donc هنايا 5 سنتيمتر هنا 3 سنتيمتر وهنا ما غاديش نديرو لو نوم حيت ما عطاوناش. الا درنا ان بوين دونك دابا لو دوزيام تريونغل ابارتير ديال بي غادي يكون 3. دونك غادي نرسمو انطلاقا من هنا 3. اكسكوزي موا دونك هنا و ابارتير ديال ا غادي نديرو 5. Donc هذا le deuxième triangle. لأنه ما عطاوناش شي شرط، قالوا لنا لي كوتي خصهم يكونوا 5 3. فكيمكن 5 غتجي من هنا ولا تجي من هنا. دونك هادي من جهة. كاين أيضا لتحت. دونك دابا كيما رسمنا دابا هادو الفوق غنرسمو جوج أخرين لتحت. دونك كيمكن نرسمو أبارتيغ ديال donc à partir ديال B وكيمكن عاوتاني à partir ديال A5. عاوتاني غناخدو 3 دونك انطلاقا من B 3 تعطينا هذا وانطلاقا من A 3 تعطينا هذا. دونك فوالا هادو هما جميع الاحتمالات الواردة ديال لي تريونغل. دونك فوالا دونك هادو هما لي تريونغل بوسيبل. دونك غادي نشوفو دابا لا كيسيون. Donc, construire les cercles circonscrits à ces triangles. إذا السؤال هو خصنا نرسمو الدائرة اللي كتحيط بهاد المثلثات.
اذا هنايا بطبيعه الحال هاد الدائره غادي تكون عندنا لو ميم تريونغل لو ميم سيركل. دونك اذا باش نرسمو هاد الدائره غادي ناخدو خصنا جوج ديال لي ميدياتريس. دابا باش نلقاو لو سونتر ديال لو سيركل خصنا جوج ديال لي ميدياتريس. دونك يمكن ناخدو مثلا ميدياتريس نتاع ا بي. دونك لا ميدياتريس ديال ا بي دونك هادي هي لا ميدياتريس نتاع ا بي. ثم غناخدو لا ميدياتريس ديال النوتر يعني كل مثلث من هاد المثلثات خصنا اون ميدياتريس اللي غادي تخلينا نعرفو فين كاين لو سونتر نتاع هاد. ناخدو هاد المثلث مثلا غناخدو لا ميدياتريس نتاعو نرسموها. دونك هادي هي لا ميدياتريس اللي غادي تعطينا لو سونتر. دونك هذا هو لو سونتر ديال لو سيركل. حنا قبل ما نمشيو نشوفو نجربو واش هاد لو سونتر غادي يكون لو سونتر ديال تو لي تريونغل. دونك هنايا كنلاحظو دونك هي في الحقيقه عندنا لو سيركل كيمر من جميع لي بوين، غير انا عندنا بطبيعه الحال دي زيرور كيكونوا دي زيرور في الشكل هذا. اما هو نورمالمون خص لو سيركل يمر من جميع لي بوين. دونك خصو يمر من تو لي بوين. دونك هنا لو سيركل كونسكري سيركونسكري خصو يدوز. دونك ما علينا، المهم ليسونسيال هو ان هذا دونك بي كوبل طون كونجونكتير. دونك لو سيركل circonscrit passe par tous les points des triangles, tous les points des 4 triangles. Donc on passe à l'exercice 19. 3 villages A, B et C sont tels que AB 8 km, BC 7 km, AC 10 km. Dessinez un plan à l'échelle 1 100 000, 1 cm sur le plan pour 1 km sur la réalité. إذا هنايا هاد الشيء في لا رياليتي، هاد القياسات هي في الحقيقة، ولكن هنا خصنا نحولوها لو بلان. دونك كيسكون فا فير، كل سنتيمتر غادي يمثل لينا كيلومتر. سيتادير دابا إلا بغينا هاد لي ميزور سور لو بلان غادي تكون عندنا أ بي سور لا رياليتي هي 8 كيلومتر، دونك سور لو بلان 8 سنتيمتر. بي سي غتكون 7 سنتيمتر و أسي 10 سنتيمتر. دونك غادي نحاولو دابا نطراسيو هاد لو تريونغل. دونك سيتادير اون فا تراسي ان تريونغل. غادي نرسمو واحد المثلث اللي الطول ديال الضلع ديالو أسي هو 10. دونك غادي نرسمو 10 سنتيمتر تريونغل، دونك 10 سنتيمتر. دونك عندنا هادي سي أ
وعندنا هذه سي. ثم غناخدو البركار وغادي نحددو 8 سنتيمتر ابارتير ديال لو بوين ا. دونك غادي نرسمو ان سيركل ولا ان دومي ان ارك. ثم ناخدو 7 سنتيمتر ابارتير ديال لو بوين سي. دونك التقاطع غادي يعطينا لو بوين ا. دونك هذاك هو لو بوين ا. باردون، هذاك هو لو بوين بي. سي لو بوين بي. دونك هنايا عندنا 10 سنتيمتر، هنا 8 سنتيمتر، وهنا 7 سنتيمتر اللي هما في الواقع دي كيلومتر. Donc deuxièmement, les maires ont décidé de faire un forage pour alimenter ces communes en eau. Le forage devra être équidistant des 3 villages. Construire la position F du forage sur le plan. إذن دابا السؤال هو أن عندنا خصنا نزودو هاد لي 3 بول، هاد 3 الأقطاب بالماء، وخصنا لا ديستونس خصها تكون بحال بالنسبة لهاد لي 3 لي 3 كومين يعني. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ بيان سور غادي نرسمو لا ميدياتريس، لأن باش نحددو لو بوين ديال لو سيركل، لأن إلا لقينا لو بوين ديال لو سيركل غنلقاو لا ميم ديستونس بالنسبة ل A وبالنسبة ل B وبالنسبة ل C. دونك شحال ديال لي ميدياتريس غنرسمو غير جوج، لأن جوج لي ميدياتريس كيعطيوني لو سونتر نتاع السيركل. دونك باش نلقى لو سونتر نتاع السيركل كيكفيوني جوج ديال لي بوين. دونك غنرسمو هاد لا ميدياتريس هادي، ثم غنرسمو لا ميدياتريس ديال ان اوتر كوتي ديال هاد لو تريونغل. وإلا لقينا دونك هادي لا ميدياتريس الأولى، دونك هادي لا ميدياتريس الاولى غناخدو عاوتاني الضلع ابي ونرسمو ليه لا ميدياتريس نتاعو على اساس نعرفو لو بوين ديال لو سيركل سيركونسكري. دونك لو بوين اللي كنقلبو عليه اللي غنزودو فيه هاد لي فيلاج بار لو. دونك غادي نرسمو لا دوزيام ميدياتريس، وهاد لا ميدياتريس غتعطينا لو بوين. دونك هذا هو لو بوين. دونك هاد النقطة هادي هي اللي عندنا على ميم ديستونس، يعني عندنا نفس المسافة بالنسبة للسي ونفس المسافة بالنسبة للبي ونفس المسافة. دونك هادي هي ايكيديستون. دونك هادي هي السؤال قالك لو فوراج دوفرا ايكيديستون، يعني هو لو سونتر ديال لو سيركل. وحنا كنعرفو هاد 3 لي بوين كينتميو لو سيركل سيركونسكري، سيتادير هادو سون دي رايون. اذا هذا الشعاع وهذا الشعاع وهذا الشعاع نتاع. دونك فوالا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. غندوزو ليكزيرسيس 20. دونك ا بي سي بي اف سي بي سي او سون 3 تريونغل. اذا هادو لي تريونغل بثلاثه، سوا او اي جي لي سونتر ريسبكتيف دي سيركل سيركونسكري ديال لو بروميير تريونغل، دوزيام تريونغل et troisième triangle. Premièrement, construire les points O et J. Deuxièmement, vérifier que les points sont alignés. Donc, هنايا غادي نرسمو الشكل بعدا اصلا، نرسمو داك الشكل نفسه، وغنرسمو الدوائر المحيطه بالمثلثات بثلاثه، وغادي نحددو لي بوين. حنا بلا ما نرسمو لي سيركل، حنا غنرسمو، حنا دابا كنقلبو على لي 3 بوين. دونك غادي نقلبو على لي 3 بوين نرسموهم، ومن بعد دونك نحاولو نرسمو نفس الشكل. ما عندناش قياسات. دونك عندنا هنا دونك بحال هكا، دونك هذا المثلث الاول، ثم عندنا مثلث اخر هكا. ما كيهمش القياسات، لان هذا الشيء مادام القاعده كتطبق على مثلثات كيفما كان نوعها.
دونك ليسونسيال هو يكون عندنا هاد المثلثات بثلاثة. دونك غادي نسميوهم، عندنا هنا ا، عندنا هنا بي، عندنا هنا سي، وعندنا هنا اف، وعندنا هنا او. كنظن هادي هي بلاصة او محيدة، دونك هاديك هي او. دونك maintenant on va tracer يعني on va commencer par ABC. غادي نحددو les deux médiatrices نتاع AB. دونك هنايا on va utiliser le compas. Donc pour tracer la médiatrice. دونك هنايا جو كخوا اننا بلا ما نستعملوا البركار، لان عندنا بزاف ديال لي ميدياتريس غادي نحاولوا نرسموهم يعني بارازار. غنحدو هكا لو ميليو، ماشي ضروري ليسونسيال. حنا دابا لا ديمونستراسيون، دونك غادي نحاولوا نرسموا هذه لا ميدياتريس الاولى، وهنايا عندنا لا ميدياتريس الثانيه. دونك هذه لا ميدياتريس الثانيه. دونك هادو غادي يعطيونا لو سونتر الاول باش حتى نفهموا مزيان شنو هو المطلوب. دونك هنايا عندنا او، هذا لو بوين او هو لو سونتر ديال لو سيركل اللي كيدوز من ا بي سي. دونك غادي نرسمو دابا بالنسبه لو دوزيام تريونغل بي اف سي. بي اف سي اذا عندنا واحد بي اف سي، عندنا لا ميدياتريس نتاع بي اف. دابا بقات لينا غادي نزيدو لا ميدياتريس نتاع اف سي. دونك هذه هي لا ميدياتريس نتاع اف سي، وغادي تعطينا هذا هو لو بوين سميتو اي. دونك بقى لينا لو تريونغل الاخر اللي هو بي سي او، ستادير هذا عندنا واحد لا ميدياتريس ها هي، وغادي نزيدو هادي. دونك غادي نزيدو لا ميدياتريس الثانيه. دونك نحاولو نحدو لو ميليو. دونك هنا لو ميليو غادي يجي تقريبا هنا. دونك هذا هو لو ميليو. اون فا تراسي واحد لا ميدياتريس، وهنا غادي تعطينا لو بوين الثالث. دونك هادي هي جي. دابا لا كيسيون هو كون فا مونطري كو او اي جي سون الينيي، يعني ثلاثه د النقط مستقيمين. هذا هو دابا هادي هي لا كيسيون. دونك هنايا كومون ديمونطري. هنا عندنا هاد لو سيغمون هذا اللي لونت. هاد الضلع هذا، هاد لو كوتي هو مشترك بين ثلاثه ديال لي تريونغل بي سي. اذا هنايا لا ميدياتريس نتاعو هي هادي. هاد لا ميدياتريس كينتميو لها لي تروا سونتر ديال لي سيركل سيركونسكري. اذا هاد او كتنتمي لها لا ميدياتريس لانها سيت اون ميدياتريس ديال بي سي. وعندنا اي كتنتمي علاش؟ لانها ميدياتريس نتاع بي سي، وبي سي من التريونغل الثاني. وعندنا ايضا جي كتنتمي لانها ميدياتريس نتاع الضلع بي سي، وبي سي من التريونغل الثالث. سيتادير ان او اي جي كينتميو لواحد لا ميدياتريس ديال الضلع المشترك بين هاد لي تروا تريونغل، سيتادير اي سون الينيي كما كنشوفوا في الشكل. اذا هذه هي لا ديمونستراسيون. دونك اون كيسكون فا دير. دونك اون BC est un côté commun، يعني BC هو ضلع مشترك هذا اللي لونت اونتر لي تروا تريونغل، بين ثلاثه ديال لي تريونغل. اذا بما انه ضلع مشترك، دونك لي تروا سونتر، ثلاثه ديال المراكز ديال الدوائر اللي هما او اي جي ديال لي سيركل سيركونسكري ديال لي تريونغل appartiennent. Donc O et J appartient à la même médiatrice BC، à la même médiatrice de BC، يعني كينتميو لديك لا ميدياتريس ديال BC. علاش؟ لان هاد BC هو ضلع مشترك بين المثلثات بثلاثه، وبما انهم كينتميو لا ميم ميدياتريس سيتادير ils sont alliés. دونك هذه هي لا ديمونستراسيون ديال هاد ليكزيرسيس هذا. دونك غادي ننتقلوا لهاد الكيو سي ام. indiquer la bonne réponse. Donc le triangle ABC tel que AB est égal à 5, AC est égal à 5, BC est égal à 8. Donc هنايا واش هاد المثلث كونستريكتيبل، سيتادير واش قابل للإنشاء.
غادي ناخذوا جوج صغار كما درنا الحصه في التعلمات، قلنا بان كناخذوا هذوك جوج لي صغار، الا جاو اكثر من الكبير فيهم دونك اون بو كونستروير. دونك عندنا 5 زائد 5 سوبيريور ا 8 سيتادير الي كونستريكتيبل. دونك هذا هو الجواب الصحيح، يعني هذا المثلث قابل للانشاء. دونك لو دوزيام تريونغل، لو تريونغل او اف جي، او اف est égal à 2,5، او جي est égal à 6,5 ثم اف جي 9,2. دونك غادي نجمعوا هذه مع هذه، دونك غنجمعوا او اف مع اف جي غتعطينا 8 9، و 9 عندنا انفيريور ا 9,2، يعني عندنا ضلع اكبر من جوج، سيتادير ني با كونستريكتيبل. دونك الجواب الصحيح هو هذا. دونك غادي نمشيو للتروازيامون. سي A et B et C 3 points tels que AB est égal à AC plus BC. دونك هنايا الا خدينا AB كتساوي، اذا هنا واحد سيغمون AB كيساوي AC، هذا هو لو بوين C كيساوي AC زائد CB، سيتادير ان C appartient au segment AB. دونك هذا هو الجواب الصحيح، C appartient à AB. Donc pour la question 5 et 4 et 5 نعتمدوا على هذا الشكل. La médiatrice du segment AB est، فينا هي لو سيغمون AB هو هذا، دونك سي دلتا بريم. علاش؟ لان عندنا المعطيات صحيحه، عندنا هنا التساوي وعندنا هنا التعامد، سيتادير دلتا بريم هي لا ميدياتريس. لو سونتر دو سيركل سيركونسكري دي او تريونغل ABC. اذا هنا باش يكون هذا هو لو سونتر خصنا حتى هذه تكون ميدياتريس، اذا حتى هاد دلتا ميدياتريس نتاع AC. علاش؟ لان كاين تساوي كاين تعامد، دونك هذا سي لو سونتر. وحنا شفنا في التمارين السابقه ان الا كانوا عندنا جوج لي ميدياتريس كيحددوا لنا لو سونتر سيركونسكري، اذا غادي يكون هو. Donc voilà, c'est la fin de la page. La prochaine fois, on va voir la page 58 concernant triangle et médiatrice al-moufid en mathématiques.